هنتكلم عن 7 توابل لعلاج السعال والبرد في الشتاء. أول حاجة القرنفل، وده مضاد حيوي طبيعي يعالج الالتهابات البكتيريا. تاني حاجة الكمون، والكمون ديتي بيحتوي على مضادات الأكسدة ويقضي على العدوى البكتيرية. تالت حاجة الحبهان، وهو فعال في القضاء على البكتيريا والفطريات. رابع حاجة القرفة، ودي بتقوي المناعة وتساعد في علاج الالتهابات. خامس حاجة الكركم، ويحتوي على مضادات الأكسدة أيضا. سادس حاجة الفلفل، وده بيساعد الجسم في مكافحة الأمراض الفيروسية والبكتيرية. سابع حاجة الثوم، وله قدرات قوية في مواجهة الجراثيم والأمراض المعدية.